كان عمري 14 سنة. يوميتها أنت طلعت مع رفقاتك مشوار بالليل، أنا عضيت على أسناني وقلت لكم أوقات سعيدة، كان في تقويم بأسناني. كانت حبيبتك هداك الوقت بنت اسمها سهى، كانت عيونها كبيرة وسودة مثل الغزال، كان في بقعة على ايدها كمان. انتي كيف عم تتذكري؟ معقول انسى؟ انت بست هديك البقعة وقت اللي كنت بالجنينة، كانت أول حب حقيقي بالنسبة إلك، أول مرة بكيت كرمالها. سحبت حالك ورحت على الفيلا اللي ببدروم وما اجيت طول الصيف، وأنا كرهتها لهديك البنت كتير لأنها زعلتك ولأنها بعدتك عني كمان. بالخريف رجعت مهند تاني، كنت كتير متغير. بعدين ما بكيت مشان أي بنت، كان بدي تحبني مثل ما حبيتها، تتعذب مثل ما تعذبت كرمالها. بيقولوا ما في حب سعيد، لا تصدق أبدا. نحن رح نكون مبسوطين يا نهال. أنا لازم أستاهلك. نهال. بوسني. حبيبتي. إذا بتريد.